مرحبا بكم في رحاب الشعر، مع قراءة قصيدة من ديوان قصائد في حقائب الغياب للشاعر إدريس داوي. قصيدة اليوم بعنوان: ما نفست حنين وعشق سوريالي، وأسميك أنا يا أنت، يا من نسجتيني من ضوء الجبل وملح الوحشة، يا نبتة الشوق التي نمت في صخر روحي. أراك في رغبتي قصيدة، وفي لظى الغربة صلاة تنقذني من الفناء. أناديك بكل اسم لم يجر على لساني، وبكل لغة خبأتها في دمعتي، يا من تسميني وطنا وأسميك أنا. هلوسات المنفى، كنت أمشي في صحراء لا تذكر اسمها الريح، وكل ظل يمد لي لسانا ويستهزئ. حملت وجهك كتميمة في جيب قلبي، وسرت وحدي بين خرائط لا تؤمن بالوجود، وسيوف نسيت لغة العدو فذبحتني. كان كل حجر يفتشني، وكل طفل يشير إلي كمنشق عن اللغة، وأنا أقول: لست غريبا، بل أنا المنفي من قلبها. ثم أبكي على نفسي كأني نسيتها. خيالك يسقيني نورا، خيالك يسقيني في ليالي الوحدة، يشعل قمر الروح في بحر الغربة. أراك في نفس النسيم، أسمع همسك في صدى الحقول، ولا يهم كم تتثاءب المسافات، فأنت في الدم وأنا فيك كوعد لا يذوب في النهايات. أرسمك في لوحات الغربة وجها لا يغيب، بألوان الحزن وضياء الأمل، بخطوط دموع ورجفات حنين. في كل لوحة قصيدة تنبض بك وتحكي حبا، لو جفت الكلمات بقي هو يقاتل النسيان. أكتب لك رسالة من عتمة غربة تنزفني، حروفها جمرات تنبت في كفي وردة تقاوم الرماد، تحملني على أجنحة وجد لا يخفق، فأنت الضوء الذي يكسر جدران السواد. ولا تسأليني عن الطيف الذي يخنقني، فأنا أنت، وأنت حلمي الممنوع الذي كلما أغلقت عيني انفتح في كل جراحي نجمة. جبل الطفولة يهذي على صدر جبل كردي، كنت أكتب أسماء الأشجار على الجراح، وأتعلم أن الجرح لغة أيضا، وأن النشيد يخرج أحيانا من فم الجروح. كانت أمي تعلق على صدري نجمة وتقول: إذا ضللت اتبع ضوءها حتى لو كان جرحا. وأنا ضللت، وضوءها نبت في صدري كصبارة، كلما لامستها دمعت. وكنت أنت هناك تكتبين اسمي بالهواء على ورقات السنديان، وتخبئين ضحكتك في عش من غزل الجرح، فأكبر كمن ربته قبلة وقسوت عليه الدنيا. مرايا الهوية المتكسرة في المنفى، كنت كلما نظرت في المرآة رأيت وجها يبكي على وجه. كل مرآة في الغربة تجيد التزوير، تريني اسما لا أستطيع نطقه، ووطنا مكتوبا بخط غيري، وعينين لا تسكنهما كردستان. يتشظى اسمي في جواز السفر، وينكرني الموج كأني لم أكن ملح البحر. ماذا أقول للحدود؟ إني عاشق يحمل وطنه في قبلة، وينحت أغانيه على نفور الخرائط. قلت للمرآة: يا أيتها الكاذبة، أعيديني إلى حقيقتي، إلى خدوش الطفولة، إلى وجه كان يشبهني وينطقني كرديا. حب على طول الخريطة وعرض المنفى، كنت أنت الخريطة، كلما أضعت نفسي في الزحام أقبلك فأجد البلد. كنت القبلة الوحيدة التي لا تستخدم البصمة، تفتحين حدودك بدون أن تسألي عن جنسيتي، تصدقين هويتي من نبض شفتيه. في حضنك يتساقط الضريبة ويوقف الإقامة وينكس علم النفاق. كنت الدولة التي أستحقها، تجعلين الحرية تخرج من أسفل قميصك، والكرامة تنهض بين أضلاعك. كنت نشيدي وسفارتي وجهاز المخابرات الذي يسجل خفقاتي. المنفي وحلم الوطن،
أنا المنفي في جيب الغيم، أحمل الوطن في جيب قميص المهترئ، كل مساء أرتقي اللهفة بخيط دندنة كردية، وأتسلق ظل الفرات، ألقي التحية على خيالك الواقف عند مرآة الروح. يا امرأة الثورات الهامسة، كم مرة كتبت لك بمداد العقم، كم مرة همست لجبال زاغرس أعيد لي دفء عينيها. أنا لست إلا شظية حنين منسية، أغني لك باللغات التي لا يفهمها سوى الخريف، وأحلم أن تنقشي اسمي على جدار قلبك كلما هطلت غربتي على فستانك الأبيض. لن أنسى يا وطن أننا صنعنا منك وطنا من الشوق، نسجناه بأصابع الانتظار، وحنيننا بذرناه في كل زاوية، فأنبتت جبالا تزهر في قممها رجال ونساء يصنعون من الرماد ورودا، ومن كل دمعة ثورة. حتى ولو غاب عن عيون العالم، يبقى قلبنا ينبض بك، يعانق نجومك في كل ليلة لا تهدأ. وطني مذبوح بين قبضتين، كنا أرضا مسالمة نربي القمح والقصيدة والغزلان، لكنهم قسمونا كما تقسم الغنيمة بين اللصوص. ضاع الكردي بين حارسين، واحد يتلو آيات الأنفال عليه، وآخر يسجل نفسه وليا على اسمه وثقافته وسخريته. أوروبا باعتنا بسعر نفط، والشرق قتلنا باسم نبي لا يتكلم كرديا. أحلامنا مهربة في الشاحنات، وجثاميننا محشوة في أكياس المساعدات. نحن شعب يربي الوطن في المنفى كمن يربي القطط في سفينة مغروقة. أنت عشقي الممنوع رغم الحصار، أكتبك ليس كحبيبة بل كأمة مخنوقة، كنشيد ممنوع في مذياع الثوار. أضمك كأعلام ترفرف في ميدان لا يجرؤ فيه أحد أن يعلق آمانيه. فأنا لا أحبك فقط، بل أقاتل لأحبك في كل نقطة تفتيش، وفي كل مطار يفحص جروحي، وأقول لهم أنا من وطن يحذف من الخرائط مع كل نفس. صرخة عاشق كردي، صرخة عاشق كردي نسي كيف تكون الحرب بلا فقدان، وكيف يكون الحب بلا خرائط ممزقة. أتذكر صوتك حين كان يشبه الناي المكسور الذي بكى في حضن آرارات ليطفئ عطش زهرة نفيت قبل أن تتفتح. في نومي تتدلى ضفائرك من أعلى جدار في كوباني كأنها رايات سرية معلقة بانتظار رياح الثورة. موت بطعم الكنافة. قالوا أنتم إخوتنا في الدماء، فذبحونا بسكين حلبية وصبوا علينا قطرة من قطر ليجري الموت في عيوننا ككنافة في عيد الفطر، تستمر في غيبته وتذوب في لذته. كنا نريد وطنا فقط، فاتهمونا بالخيانة والعمالة، وقسموا جثث أحلامنا كأنها مائدة قصاص في سهرة قبل الفجر. نحن الذين دفعنا الثمن، وما كتبنا أسماءنا على باب جامعة، بل كتبناها على شاهد قبر في ضاحية نسيتها الجغرافيا فحفظتها الذكرى وغابت عن الزمان. هنا في شيخ مقصود والأشرفية، حيث كانت المساجد تغني بالآذان والزوارب تحمل ريح الذكرى، صارت الخدود رسم حطام، وفجرت ريح النفي خطوط العزلة. وفي مقابر حلب تركنا نقوش الحب على قبورنا. الأم التي ترضع أطفالها خرائطاً، ترضعهم الأم من حليبها ومن فصاحة دموعها ومن خرائط كانت تخيطها لتغطي أحلامهم في الليل. تقول لطفلها هنا يا بني مرت جدتك حافية تحمل الرغيف في كف وفي الأخرى تاريخ خروجنا من النور. ترسم على جدار مطبخها كراكيب وجوهنا والمنافي وتكتب بالفرشاة لو كان لي جسور لحضنتكم بكل نقطة على الخارطة. تخيط الأم كيس النوم لولدها من أقطان الفقر وسروج البغال، وتخفي فيه أغاني الجبل وعنوانا قديما لوطن لم يولد بعد. الحب الذي نفانا. وقعنا في الحب فطردنا من المدينة. قيل هذه القبلة لا تتوافق مع عقود الإيجار ولا توثقها دوائر الهجرة،
قيل: نريد حبا يرتدي بدلة رسمية يوقع بالحبر الأزرق ويقدم شهادة لا حب فيها. فخرجنا من الشباك نحمل مفتاحا لباب غير موجود، ونرسم في الهواء خريطة لقبلة سقطت من جيب الوطن. أحببنا بعضنا كمن يهجر قبيلة ويبني بين قبلتين قرية تسكنها الذكرى. قبلتك إليك ليست عاطفة فقط، إنها وثيقة احتجاج على عالم نسيناه، وعلى شمس لا تشرق فوق جبالنا دون أن تلتخب بدماء الطغاة. أكتبك اليوم كما تكتب الأناشيد تحت القصف بمداد الذكرى، وأعلق قصيدتي كوشاح شهيد على جدار منفاك. نساء النور صوت لا ينكسر، يا نساء الأرض الحرة، يا وميض النار في وجه الظلام، أنتن رياح القبلة الأولى، تهببن على جراحنا وتزرعن فيها أغاني البقاء، تكتبن وجه الصبح على أسود الليل، وتغرسن قناديلكن في دروب المعتمين، تروضن الخوف كما تروض الماء أكوف النخيل، في أحشائكن يختزن زمن الحرية، ومن أحلامكن يصنع الأحفاد وطنا لا يدنس. يا من كسرتن أصنام الصمت ووقفتن في وجه الغزاة كالأقحوان تشق الصخر، ما هانت خطاكن ولا خفت نوركن، فكل عين منكن نهر، وكل يد فيكن قصيدة كبرياء. وصوتي لن يسقط حتى لو سقط الليل كله، فهو نهر من كلمات لا تعرف الانكسار، يجري في هواء الحلم، يحمل أسماءكن كحناء على جبين الزمان، يرسمكن على حافة الغيم، ويبني من غربة الأيام جسرا إلى وطن لا ينسى، إلى وطن نحمله نحن ويكبر فينا كلما هجم الظلام عليكن واشتعلتن نورا. وطن في مرآة المقهى، كلما اكتحل الليل بدخان المقاهي السويدية أراك تخرجين من فمي كظل منسي بين طيات وصية عاشق في زمن النداء، تحملين رهيف خبز التنور الحار ورائحة الأرض بعد المطر، وتجرين خلفك 1000 سنة من عتابي ودمي وسرادق المجد الذي بنيناه سويا فوق سطح البيت العتيق. هكذا تأتيني كل ليلة، قمر يترنح بين الكؤوس وذكريات المقهى، وأنا أكتب عليك بالسكر المذوب والقهوة الباقية أن الغربة ليست إلا مقهى كبيرا نترك فيه أثر الأصابع وننسى أننا غرباء. في مقاهي الغربة يقف الوطن على طاولة من زجاج شفاف، ينظر إلى عينين متعبتين تشتاقان إلى أصوات ضائعة، يسألهم: هل أنتم أهلي؟ فيهزان الرأس ويخرج من فمهم صدى الحنين، ويبقى الوطن يشرب قهوته المرة، يحاول أن يذكر اسمه ويتحدث مع الظلال التي لا تريد أن تغادره. فالجبل يا حبيبتي هو أنت وأنا، والبحر الذي بيننا ليس إلا دمعة سوريالية سقطت من عين الإله عندما اكتشف أن الحب أقوى من المنفى، وأننا داخل الحب لسنا غرباء. من ردهات الغربة حيث يلتهم الصدى أخشاب صوتي، أتدرين؟ في كل فنجال قهوة أرتشفه تطلعين لي، عيناك بحران من أسرار مقدسة، وشفتاك قبائل ورد لم تغزها نار المساء، في صوتك تغني عفرين أغنياتها العتيقة، وتفوح منك رائحة خبز أمي وهمهمات جدتي عن نوروز. تتجسدين قامشلو حين تبتسمين، وعامود في خفقان كفك الواحدة، تتموجين كوباني عند غضبك الناعم، وتفورين ديريك في عنادك الأجمل، تكتمين نفسك كما الحسكة تكتم جرحها، ويجري فيك خابور نهرا من حنين وغناء، وفي لحظة واحدة أرسمك على جدران الصمت خريطة وطن لا يعرف الحدود ولا يستأذن الحلم ليسكن. نبض يتيتم عند الباب، وكيف للروح أن ترسو في غيابك، وكيف للوقت أن يتقن السير دون نورك. أرسلت إليك رسالة حنين مكتوبة بدمع قلب ويقين منادات لا تخفت. لو كان للكلمات أقدام لخطت طريقها حافية نحو عتباتك، ولو كان لها نبض لدقت بابك كمن يستغيث بذاكرة النور.
في رسالتي: يتجول الحنين كنوتة مكسورة في وتر الكمان، يبحث عن شفتيك ليسكن صوته، ويرتل اسمك كمن يصلي بلا معبد. في كل صباح أجمع أشلاء حلم تبدد في مهب الذكرى، أنسجه بين صدأ الوجع ورقة الريح كمن يخيط السماء بنفسه. أنت الغيمة التي تخفي مطري حين أجف، والنار التي تحتفظ ببردي كي لا أنساك. فهل تسمعين؟ إنه نبض يتسلل تحت بابك، إنه نداء لا يتوقف عن البحث عن وطن في عينيك، ينزف اسمك في كل دقة ويتيتم عند الباب الذي لم يفتح. نبض الذكرى، في عناق الذكرى أجدك، في ظل شجرة الزيتون التي نمت فوق ركام الألم. تتنفس القصائد من أنفاسي، وتحكي الريح أسرارنا. فلا تبكي يا حبيبتي، فالحب الذي نزرعه لا يموت، بل يثمر أبدا حتى ولو طال الشتات. وكل لحظة تمر كظل يسكن في زورق الهجر، يرسم لحنا من ماض لم يفنى، ويحلق في أفق السراب. وتغمر النفس أمطار الذكرى، تروي صحراء القلب العطشان. ترتجف الأحرف كأوراق شجرة تختزل ريح الزمان. وفي صمت الليل وخفق قمر غريب، يسكن حنينك كنبض وردة مكتومة في روحي، يشعل نار الذكرى في رقعة الحياة، فيتفجر الوداد ويغدو الهوى مسكنا للروح الضائعة بين أمواج الغياب. منفى الزيتون، يا بنت روج آفا، يا نغمة تربت على أنفاس الزيتون، يا أغنية الملاحم الكردية حين تغنى على قمم الجبال الصامدة. أرسل إليك قصيدتي من صمت المنفى، أحادثك من منفاي المعلق على حبل الأفق، حيث لا سوى جدران تتذكر أسمالنا، ولا أحد يعلم كيف ننمو دون ظل، والعين لا ترى سوى شعاعا يلاحق حلما مكسورا. وكل ما يسكنني صدى اسمك، وردة تتفتح بين أنياب الشتاء. كل ما حولي ينطق بلغة لا أفهمها، إلا حين أغلق عيني فتعودين إلي كأسطورة مبللة بندى قامشلو وعطر ثورة أخفيها تحت جلدي. خارطة الشتات، فأنا لست مجرد رجل في منهل الغربة، بل حرقة خريطة تمزقها الطائرات دون إذن الرواة. أنا صوت ثائر بوطي يغني للحرية، ورصاصة أخطأت القلب فأصابت القصيدة. أكتبك كأنك الوطن في قلب الشتات، أكتبك لا كحبيبة بل كأمة مخنوقة، كأغنية ممنوعة في مذياع العسكري. أضم طيفك كما أرفع علما في ساحة لا يجرؤ أحد أن يعلق فيها أمنياته. مانيفست الحب، أنا لا أحبك فحسب، أقاتل لأحبك في كل نقطة تفتيش، في كل مطار يفتش جروحي، وفي كل دولة تسألني من أين، فأقول من وطن يحذف من الخريطة كلما تنفست. كردستان تسكنين، تجري في عروقك كأغنية غامقة. أراك والخوذة على رأسي والقلب على كفي، وأقتل الحنين في كي لا يقتلني في الجبهة التالية. ثورة الشوق، يا امرأة تسكن خارطة القلب، يا وطنا يغنى في عيون النساء. ها هو مانيفست عشقي، أحبك كثورة لا تنام، كنشيد لا ينسى، ككردستان حين تبتسم رغم الحدود. لوحات السريالية، يا ابنة الجبل، يا نغمة ناي في آخر الليل، أكتب إليك من منفى يشبه خارطة بلا أسماع، أقلب المدن كصفحات رواية منسية، وأنت حرف كردي ضاء في مطبعة الغرباء. في جيبي صورة مشوشة لضحكتك، وفي صدري قنبلة حنين لا تفك إلا باسمك. كل ما تبقى مني قصيدة ترتجف على حافة البريد، ونجمة تصر أن تضيء فوق بيت أهلك رغم المسافة. الغربة ليست مدينة،
إنها أن أنادي اسمك ولا يرد علي سوى صدى كردستان. دمعة من عين الإله. أيها الحب، لست سوى رجل يكتب المانيفستو فوق صدر الغربة بحبر من نجومك، ويرقص كالشمس في موسم الجفاف على حبل مشدود بين قامشلو وبودن. وأنا أقول لك لست نبيا بل شاعرا ينبض الوطن بالقصائد ويشعل خبز اللغة على نار النداء. فإذا مت اجعليني خبزة النور لصباحاتك وزيتونا لموائد أمسياتك، واذهبي إلى الجبل واقرأي عليه مانيفستو الحب بصوت الريح وإيقاع النار. فالجبل يا حبيبتي هو أنت وأنا، والبحر الذي يفصلنا ليس إلا دمعة سوريالية سقطت من عين الإله حين اكتشف أن الحب أقوى من المنفى، وأننا داخل الحب لسنا غرباء. تحت الجبل. أنام تحت الجبل وفي حلمي تصبحين نهرا أشرب منك كما يشرب المقاتل ذكرى أمه، وأغني لك مع الحجر، وأقبلك مرة في الذاكرة، وأقبل كردستان 1000 مرة في كل خطوة ترعدني باسمك. يا طيف الثورة التي لا تخلد للنوم، أخاطبك كنسمة مكسورة تقاتل في الظلام، أرتل اسمك في ليالي الغربة فتسير بين يدي كخطى آمد ممنوعة تعيد لي عبق قامشلو وقبلة نور سكنت عينيك. عند المعبر. وقفنا عند المعبر وكان الجندي يفتشنا بأصابع الشك، وحين سألني ما هو هذا الذي ينبض في صدرك، قلت له إنه الحب يا أخي، مغطاة بالعلم الكردي، مفتش عن اسمها في كل منفى. 26 بريد الوطن. في الطريق إليك تساقط عني الشعر كأوراق خريف مجنون، وأتخلى عن البريد الإلكتروني وأكتبك بقلم الرعاة على جلد الشتاء، وأرسلك في زجاجة إلى كردستان حيث يفتح الأطفال الرسائل ويصنعون منها طائرات تحلم أن تعود. قصيدة مفخخة. قصيدتي ليست آمنة، إنها مفخخة بالحنين، تنفجر كلما نطقت أنا هنا، وتتساقط منها قبلات قديمة ومواعيد فوق جسور الحدود. يا ابنة كردستان، إذا سقطت قصيدتي يوما في معركة فضعيها على نعش المقاتل الآخر كنشيد أخير لا ينتهي، ندبة على كتف الحنين. في زحمة المنفى حيث تأخذ الرياح شكل وجوه غائبة، أبحث عنك يا وطن الأمل المكسور، فيما تتناثر الذكريات على حواف الذاكرة مثل أوراق مهشمة. أنت الندبة التي لا تلتئم، قبلة معلقة بين جبين الزمان، وجرح يقرأه البحر كل مساء على ضفاف المدن الغريبة. أنت الحنين الذي يشتعل في جوفي كالشمس المنطفئة، والعشق الذي يستمر في حروفي كما يستمر الندى على الزهور المهجورة. أنت الذي يمر في دمي، وحين أكتب عنك تصبح الكلمات سرج الليل، وتصبح الجمل أجنحة تحلق في أفق لا نهاية له. أفكر بك فأعرف أن الحنين ليس سوى ندبة على قلب الوطن. كل قصيدة كتبتها كانت عنك، كل حرف نطقته كان صلاة لك، كل دمعة سقطت كانت باسمك، وكل فرحة تذكرتك كانت كما لو أنك هنا تتخللين بين السطور. لكنني في هذه اللحظة أقف على حافة الوجود، أدير وجهي نحو الضياع وأقول إن الحنين لا يشفى، ولكنه يظل ندبة على كتف الزمان يتلمسها قلب ما زال يحلم وما زال يحملك. مانيفستو منفى. أودع هذا المانيفستو في صندوق البريد الكوني، أربطه ببالون من نروز وأطلقه فوق الجبال التي تعرف أسماعنا دون أي أوراق هوية، هنا حيث النار أخت الرغيف، وحيث القبلة تشبه شال شهيد نسي أن يعود. كتبتك يا كردستان كأنك نداء جبل أخرس يغني بلغة الدم ويرسم قلبه على سطح غيمة لا تأبى البكاء.
كل سطر منك منفى، كل فاصلة خندق، كل نقطة طلقة وجود، وكل نداء إليك يشق الحدود كصوت أم تنادي ابنها من تحت الركام. في هذا المانيفستو لم أكتب حبا، بل سقيت الجرح أغنية ورفعت راية الشوق في مسيرة الكلام. فإذا وقع بين يديك فلا تقرأيه كقصيدة، بل افتحيه كباب دار قديمة، واسمعي نفس المثقل بالحلم يهمس فيك. إن الحنين إلى الأوطان ليس ندما، بل طريقا يعود من القلب إلى القلب، كأنه كردستان تمشي على ساقي عاشق سوريالي لم يعد يعرف كيف يعيش دون أن يحبها. وفي آخر القصيدة لا أضع نقطة، بل أضع قبلة على جبين كردستان وتوقيعا باسمك، كي لا تنسى الرياح أن تحملنا معها، كما يحمل الغيم صوت العاشقين فوق جبالنا البعيدة. أحبك رغم المنفى. يا حبيبتي، أنت ثورة لم تكتب في كتب التاريخ، صرخة حرية في قلب المحاصر، نظرتك بندقية محشوة بالنجوم تضيء دربي في ليالي الشتات. أتذكرين تلك الليالي حين كنا نرسم السماء على بيادر القرية؟ كنت تضحكين فيزهر البابونج على أكتاف القمر، وأنا أسرق من وجنتيك قصيدة لم تكتمل. الآن أكتبك في لوحات سوريالية، أنت فراشة تحلق فوق حقول الدم، وأنا طائر من طين الوطن، أجنحتي مكسورة لكن قلبي يعرف طريق عينيك. يا حبيبتي، هذا مانيفست عشقي مكتوب بحبر الشوق والثورة. سأعود يوما حاملا راية الحب الكردي، لأزرع قبلة على جبين الوطن وأخرى على شفتيك، وأعلنها ثورة عشق سوريالية، حروفها أحبك أحبك رغم كل الخرائط. أحبك رغم كل الخرائط. أهلا بكم معانا. النهاردة هنغوص في مجموعة نصوص شعرية لافتة جدا بعنوان مانيفستو حنين وعشق سوريالي. النصوص دي للشاعر إدريس داوي. هدفنا إننا نستكشف مع بعض المشاعر والأفكار القوية اللي فيها. بنتكلم عن تجربة المنفى، الشوق العميق للوطن والأحبة، الهوية اللي ممكن تكون ممزقة أو متكسرة، الحب اللي بيمتزج بالوطن وبيبقى سوريالي كده. وهنركز شوية كمان على إزاي التجربة الكردية بتظهر هنا في القصائد دي. أنا شخصياً العنوان شدني جداً، مانيفستو، كأنه بيان، إعلان، ومعاه حنين وعشق وسوريالية، مزيج غريب ومثير. بالظبط. كلمة مانيفستو هنا مش مجرد كلمة عابرة، بتدي ثقل للنصوص، كأن الشاعر بيقدم إعلانه أو مبادئه، يعني مبادئه الشعورية والوجودية، وهو بيواجه المنفى والحب ده كله، وكأنه بيقول إن دي مش مجرد مشاعر، دي قضية وجود. وبيستخدم لغة غير عادية سوريالية زي ما العنوان بيقول، عشان يعبر عن الحاجات دي اللي ممكن تكون أكبر من اللغة العادية. تمام. طيب خلينا نبدأ بأكتر ثيمة طاغية وواضحة، المنفى والغربة. النصوص بترسم صورة مؤلمة قوي للموضوع ده. في قسم هلوسات المنفى الجزء الثاني في إحساس بالمراقبة ده خانق جدا، كل حجر يفتشني، كأن مفيش خصوصية خالص. وكمان فكرة إنه شايل وطنه جواه، حملت وجهك في جيب قلبي. وصعوبة اللغة كمان نقطة مهمة، لغة العدو ذبحتني. اللغة هنا مش بس تواصل، دي أداة قمع. أكيد حالة وجودية بتخلخل كل حاجة، علاقته بالعالم وبنفسه، مش بس غياب عن الوطن، ده حضور الغياب في كل تفصيلة. ودي بنشوفها كمان في القسم ال15 من ردهات الغربة، فنجان القهوة، ريحة العيش، الأغاني القديمة، الحاجات اليومية العادية دي بتبقى مشحونة بالوطن، بس بشكل مؤلم، لأنها بتفكر بالمسافة والفقد، يعني ومضات ألفة كده وسط بحر الغربة. والتناقض ده بيزود الإحساس بالاضطراب. ممكن السوريالية هنا تكون طريقة لمواجهة الواقع الممزق ده، مش هروب منه. وده بيقابله بشكل لافت جدا الحنين القوي والذاكرة الحية. الشوق هنا مش مجرد إحساس عابر، لأ، دي قوة بتحرك الشاعر. في القسم الأول أنا يا من نسجتني، الكلام مباشر وحميمي، كأن الوطن والحبيبة دول كيان واحد، هم اللي شكلوا وجوده. وبعدين في القسم الثالث خيالك يسقيني نورا، الخيال نفسه بيبقى أداة للبقاء، مصدر قوة في وحشة الغربة. الخيال بيتحدى المسافات، في النسيم أراكي، في الصدى أسمع همسك، فأنت في الدم. الصورة دي إن الحبيبة أو الوطن بيسري في الدم قوية قوي. أيوة، والذاكرة هنا مش مجرد نوستالجيا بالمعنى السطحي، دي فعل مقاومة. القسم ال17 نبض الذكرى بيأكد ده.
الذاكرة نبض حي ومستمر، بتقاوم النسيان والمحو اللي بيحاول المنفى يفرضه. والشاعر بيثبت الذاكرة دي بتفاصيل حسية جدا، ريحة خبز التنور، أصوات الأغاني الكردية، وكمان بذكر أماكن محددة ليها وزنها في الهوية الكردية: زجروس، كوباني، عفرين، عمودة، الحسكة، الخابور. الأماكن دي مش جغرافيا وبس، دي رموز. فكرة ذكر الأماكن دي بتدي للذاكرة بعد واقعي وملموس. وفي كمان الإشارة الموجعة في القسم الرابع: جبل الطفولة يهذي. استعادة الطفولة، تعلم لغة الجراح، وبعدين نصيحة الأم اللي بقت نبوءة ضلال: اتبع ضوء جرحها حتى لو كان ضاحكا، وأنا ضللت. العبارة دي يعني مربكة وموجعة. إيه المقصود بيها؟ إنه يتبع الألم ولا انخدع ببسمة وراها جرح؟ دي من الصور المركبة اللي ممكن نفهمها بكذا طريقة. يمكن قصدها إن الجرح ده جزء أصيل من الهوية والتاريخ، لازم نفهمه ونمشي وراه عشان نعرف نفسنا. وممكن يكون فيها نقد ذاتي أو إحساس بالضياع، كأن الطريق المؤلم ده ما وصلش للخلاص، لأ، ده ودى لضلال أكتر في المنفى. المهم هنا هو إزاي الشخصي، نصيحة الأم، بيمتزج بالجماعي، لغة الجراح اللي جاية من الوطن أو الجبل، ذاكرة فردية مليانة بالهم الجماعي. وده بيودينا على طول لثيمة الهوية المتكسرة وفي نفس الوقت الصامدة. احنا ذكرنا مرايا الهوية المتكسرة والإحساس بالتشاضي ده، لكن قصاد ده في إصرار غريب على تأكيد الذات. في القسم السادس: حب على طول الخريطة وأعراض المنفى. الوطن هو الخريطة والحب هو اللي بيدي الهوية الحقيقية. تصديقين هويتي من نبض شفتي، كأن الاعتراف ده أقوى من أي ورق رسمي. بالظبط، هي دي المفارقة. الهوية الكردية هنا بتتقدم كهوية مجروحة، مهددة بالمحو والانتسام. القسم الثامن: وطني مذبوح بين قبضتين، بيعبر عن الألم ده بحدة. التقسيم الخارجي: قسمونا، وكمان الانقسام الداخلي المؤلم: حرب الكرد بين سيدين. الإحساس بالمحو ده بيتكرر: أنا من وطن يحذف من الخرائط مع كل نفس في القسم العشرين، كأن لم أكن مرآة بحر في القسم الثامن. لكن وسط كل التكسر ده في تأكيد قوي وعاطفي جدا على الهوية. والتأكيد ده بيظهر إزاي؟ بيظهر في كذا شكل. في عناوين زي صرخة عاشق كردي مثلا، وفي ربط الهوية بالأرض واللغة والثقافة والمقاومة. والأهم يمكن في لحظات التحدي المباشر، زي المشهد في القسم الخامس والعشرين عند المعبر، لما الجندي بيسأله إيه اللي في صدره، هو ما بيقولش قلب أو أي عضو، بيقول الحب الكردي المغطى بالعلم. هنا الهوية بقت إحساس عميق، حب، وموقف بيتحدى التفتيش نفسه. دي لحظة تحويل القمع لإعلان وجود. الحب الكردي المغطى بالعلم، صورة بتلخص كتير قوي، بتربط العاطفة بالرمز الوطني بالتحدي. وده يوصلنا لمحور تاني مدهش: إزاي الحب سواء للحبيبة أو للوطن بيتحول لفعل مقاومة وبيبقى هو الوطن نفسه. شفنا إزاي الحب بيصدق الهوية. وفي القسم ال12: الحب الذي نفانا. الحب المرفوض ده يمكن من سلطة أو مجتمع مش بيموت، لا ده بيخلق وطن بديل. نرسم في الهواء خريطة قبلة سقطت من جيب الوطن، كأن العلاقة الحميمية بتبني جغرافيا تانية غير الوطن المفقود. والتداخل ده بين الشخصي والوطني من أقوى سمات النصوص دي. الحب هنا مش مجرد رومانسية بعيدة عن الواقع، لا، ده متجذر في قلب المعاناة والمقاومة. القسم العشرين: مانيفستو الحب، بيعلنها صراحة: لا أحبك فحسب، بل أقاتل لأجلك. القتال هنا مش شرط يكون عسكري، ممكن يكون صمود يومي، إصرار على البقاء والحب رغم كل حاجة. الحب اللي بيصمد قدام كل نقطة تفتيش وكل مطار يفحص جروحي. الحب هنا قوة بتتحدى آليات القمع والمراقبة دي كلها. والفكرة دي بتوصل ذروتها في القسم ال30: أحبك رغم المنفى. الحب بيبقى ثورة ووعدا بالعودة، والحبيبة هي الثورة التي لم يكتبها التاريخ بعد. الربط ده بين الحب والثورة اللي لسه ما اتكتبتش ده معناه إيه؟ أمل في المستقبل؟ ولا تأكيد إن الثورات الحقيقية أصلاً بتبدأ من العلاقات الإنسانية دي؟ أعتقد الاتنين. هو أكيد في أمل ووعد بالعودة، والحب هو القوة اللي بتدفع لده. وهو كمان تأكيد إن التاريخ الرسمي ساعات بيتجاهل الثورات الصامتة، ثورات الروح والمشاعر اللي بتخلي الأمل عايش في ظروف صعبة.
لما يخلي الحبيبة الثورة التي لم يكتبها التاريخ بعد، ده بيدي للحب بعد سياسي وتحرري عميق قوي. كأن الحب مش بس ملاذ شخصي، ده محرك تغيير ومقاومة ضد المحو. والصور السوريالية زي الوطن يقف على طاولة من زجاج شفاف في المقهى بتعزز الدمج ده بين العام والخاص، بين الهشاشة والصمود. الوطن حاضر حتى في أكتر الأماكن اللي ممكن تتكسر. طيب خلينا نقف شوية عند الصور السوريالية دي بالذات. هي كتير قوي وبتدي للنصوص طابعها الخاص. قلنا وطن في مرآة المقهى، في كمان صور تانية لافتة جدا. في القسم 22 لوحات سوريالية، اقلب المدن كصفحات رواية منسية، قنبلة الحنين في صدري، دي صورة عنيفة وقوية للحنين، وصورة مشوشة لك في جيبي. وفي القسم السابع حلم المنفي والوطن، أحمل الغيمة في جيبي، الوطن قميص مهترئ في جيب المساء. الصور دي كأنها جاية من حلم أو هلوسة. وده بالظبط اللي بيخلي السوريالية أداة مهمة هنا، مش مجرد لعبة لغوية، ليها وظيفة أساسية في التعبير عن تجربة أكبر من المنطق. أولاً، بتعكس عبثية المنفى وتفكك الواقع للشاعر عايشه. ثانياً، هي وسيلة عشان تجسد قوة المشاعر دي، الحنين اللي زي القنبلة، الحب اللي في الدم، الألم اللي بيخلي المرايات تبكي. المشاعر دي أقوى من اللغة المباشرة. ثالثاً، السوريالية ممكن تكون بتعكس طبيعة الذاكرة نفسها. الذاكرة مش خط مستقيم، دي مجزأة حلمية ساعات بتنط بين الأزمنة والأمكنة. وهل ممكن تكون كمان طريقة عشان يربط حاجات تبان مش مترابطة، زي الحب والحرب أو الوطن والمقهى؟ نعم، ده دور مهم قوي للسوريالية هنا. بتسمح للشاعر يخلق روابط غير متوقعة ومكثفة جدا بين عناصر تبدو متنافرة. الحب الشخصي والنضال الوطني، الطبيعة زي الغيم والبحر وأدوات القمع زي نقط التفتيش وجواز السفر، الأسطورة والواقع المرير. المزج ده بيخلق كثافة شعرية وتأثير أعمق علينا كقراء، لأنه بيجبرنا نشوف الواقع بزوايا جديدة ومش معتادة. هي لغة مناسبة لحالة التشظي والبحث عن معنى في عالم متكسر. إذن في نهاية رحلتنا المكثفة دي، في مانيفستو حنين وعشق سوريالي، بنلاقي نفسنا قدام نسيج شعري معقد وغني فعلا. في وجع المنفى والاغتراب واضح جدا، لكن قصاده في إصرار مدهش على التمسك بالذاكرة والحب، كأنهم طوق نجاة ومقاومة. بنلمس الهوية المجروحة، خصوصا الهوية الكردية بكل تاريخها وألمها وأمالها، وهي بتحاول تحافظ على وجودها وتثبته قصاد المحو. وكل ده بيتقدم لنا بلغة شعرية قوية، بتمزج الواقع القاسي بالسوريالية الحالمة، وبتربط ببراعة بين الذاتي والجماعي. ولما نبص للصورة الأكبر شوية، بنلاقي إن القصايد دي رغم خصوصية التجربة الكردية والسياق السوري اللي ممكن تكون بتشير ليه، بتلمس حالة إنسانية أوسع بكتير. تجربة النزوح، الفقدان، البحث عن وطن وعن هوية في عالم فيه انقسامات وتصدعات كتير. دي تجارب بنسمع صداها في ثقافات وحدود مختلفة. الإحساس بالتشظي والرغبة في الانتماء ده وتر إنساني مشترك، والنصوص دي بتعزفه بصدق وألم وجمال. وده بيسيبنا مع سؤال نفكر فيه، سؤال بيبدأ من النصوص دي لكن بيتجاوزها. لأي مدى اللغة الشعرية، خصوصاً لما تكون سوريالية زي هنا، بتدينا القدرة نعبر عن جروح الصدمة والفقد وتصدعات الهوية بطرق ممكن اللغة العادية أو السرد المباشر يعجزوا عنها؟ إزاي اللغة المجازية دي، الحلمية ساعات، بتساعدنا نقرب من فهم الطبقات الأعمق والأصعب في التجربة الإنسانية اللي صعب نوصفها بالكلام العادي؟